بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة كذبت ثمود وعاد بالقارعة فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية سخرها عليهم 7 ليال وثمانية أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية فهل ترى لهم من باقية وجاء فرعون ومن يا ودود يا الله يا رحيم يا الله يا قدوس يا الله يا جبار يا الله يا واحد يا الله يا أول يا الله يا آخر يا الله يا سلام يا الله يا متكبر يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله. راحة عند الموت ولا تعذبنا بعد الموت. اللهم إنا نسألك الفوز والجنة والنجاة من النار. اللهم اشفنا واشف أمهاتنا واشف ذرياتنا واشف مشايخنا وعلمائنا وإخواننا وأصحابنا. ربنا إننا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأمتنا